وحدك الفاروق الأعظم يا علي. علي أول علي آخر، علي باطن علي ظاهر، علي شاهد علي ناظر، علي حاضر. يا أمين الله ويا حجة البالغة، يا ولي الله ونعمته السابغة، يا أبو تراب يا قسيم النار والجنة، هايم بألقابك الحسنى. مرغام كل شجاع يشوفك برهبة، يرتجف قلبه من تجي تساوي جسمه على الثرى. جرار يا أسد متعود على الكر، ما تحب الفار، ميمنة انت وسط